مرحبا يا أصدقائي، أنا دلوفان من قناة الترابيس. في هذا الفيديو راح نتحدث عن موضوع القلاوز أو بشكل عام السن المربع. كما تلاحظون لدينا شكلين، هذا هو شكل السن المربع وهذا مقطع جزئي له أو مكبر له لنشوفه. سمي بالقلاوز المربع لأن مقطعه مربع، السن تبعه مربع جاي، هذا المقطع تبعه مربع. قلاوز المربع توجد علاقة بين طول الخطوة وعمق السن. السن المربع أضلاعه متساوية، هذا الضلع تساوي أضلاعه، زواياه قائمة. زاوية السن المربع زاويته 90 درجة، 90 درجة زاوية السن المربع. عنده 4 أضلاع: ضلع القمة، ضلع عمق، ضلع القاع. هون كمان هون قمة، العمق، القمة. الخطوة في سن المربع، الخطوة هي من بداية السن إلى بداية السن الذي يليه، يعني من هون، من بداية هذا السن إلى بداية السن الذي يليه. هاي الخطوة في سن المربع، أي إن الخطوة هي السن كامل. قمة، هاي هون قلنا قمة وقاع. خطوة سن المربع هي سن كامل، قمة زائد قاع. عمق السن هي من قمة السن إلى القاع. قلنا هاي القمة وهاي القاع، قاع قمة. العمق هي من هون لهون، هذا هو عمق السن. عمق السن المربع يساوي نصف الخطوة، هذا العمق يساوي نصف الخطوة، نصف هذا من هون لهون يساوي نصف هذا العمق. ما قلنا أضلاعهم متساوية، يعني إذا كان عندنا هون 1 مليمتر، هون كمان 1 مليمتر، هون 2 مليمتر، هون كمان 2 مليمتر، فالعمق يساوي نصف الخطوة. عرض أداة القطع كمان هي نصف الخطوة، عرض أداة القطع هي نصف الخطوة. قطر قاع السن، قلنا هذا هو قاع السن، هذا اللي هون هو قاع السن، هذا القطر، هذا القطر يساوي القطر الخارجي، قطر قاع السن يساوي القطر الخارجي ناقص الخطوة. قطر خارجي هذا هو القطر الخارجي من هون لهون. ما قلنا العمق هو نصف الخطوة، من هالجهة ومن هالجهة، من جهتين بدنا نحسبها. إذا كان العمق هو نصف الخطوة فمن هالجهة ومن جهتين معناته صار هي خطوة كاملة، فالقطر الخارجي ناقص خطوة يساوي الناتج. على سبيل المثال كان عندنا 30، القطر الخارجي 30، والخطوة نصف الخطوة هون 2. إذا كانت الخطوة 4 معناته 30 أخسر، معناته عندنا قاع السن هذا القطر يساوي 26، من هون لهون هو 26. على سبيل المثال أريد أقطع لولب مربع خطوته، الخطوة تبعه 8 مليمتر، والقطر تبع القطر الكبير على سبيل المثال قلنا 30.
معنى ذلك أن قطر قاع السن أو قطر قاع القلاوز راح يكون 22. قطر صغير أو قطر قاع السن هذا اللي هون راح يكون 22، لأنه أخذنا من هون 4 من هون 4 هو 8، فبقى عندنا 22. فهاي كان السن المربع، إنه السن المربع أضلاعه متساوية، كل ضلع يساوي الآخر، زواياه قائمة، زاوية هون 90 درجة، كل زواياته 90 درجة، له 4 أضلاع. الخطوة هي سن كامل، أي قمة وقاع، هذا قمة وقاع. فهي كانت السن المربع.